العب. وي وي اه. وربنا إيه ده؟ ما هسيبك ياض، امسك خدي خد اوعى ياض، امسك ياض. ايه ده ثواني؟ يلا. مش انا ما بلعبش. امال مين اللي بيلعب؟ ثواني بس كده، امال مين اللي بيلعب؟ انا بلعب لوحدي؟ ازاي؟ ايه ده؟ ازاي؟ احنا متبدلين ازاي؟ لا امسك بقى، لا ده ايوه صح كده. احيه خدي. وي مش قادرة. وي. ايه ده العنكبوت الكحيان ده؟ لا استنى بقى معلش، ما يتحسبش الجيم ده، انا هغير العنكبوت ده عشان مش عاجبني. ماشي يا ماما، تخلصي الجيم بتاعك وبعد طب كده ما نشوف. هتتحسب عليا 100 جنيه ماليش فيه. يا ستي مش محسوب. ده ما بيلعبش اصلا يا عبد. مين اللي ما بيلعبش؟ تضربيني كده؟ ده ما بيلعبش. طب تعالي نشوف بقى. تعيشي وتاخدي. ايه ده انت عملت ايه ده في السما؟ انا محتاجه اتعرف ده بينيل ايه وده بينيل ايه. انت تتعودي على شخصيه واحده، انا بالشخصيه ديت لو بصي مين اللي بيلعبني هيخسر. ايه بقى هي الشخصيه اللي انت بتلعب بيها؟ اه، خلاص ليه؟ علشان انا كمان هجيب نفس الشخصيه لا ونلعب تعملي مع زي بعض. مع الزمايل اللي عملوا امبارح برضه نفس الكلام. نفس الكلام والله، من كتر ما انا عمال اكسبهم عمال اكسبهم، محدش حرفيا عارف يكسبني. في واحد صاحبي راح قايل لي انا هلعب بنفس الشخصيه بتاعتي. على فكره ما تتحسبش الجيم ده، ماليش يا فيه. ستي مش محسوب، مش محسوب عادي. عشان ما تقوليش ايه 100 جنيه ومش عارف مين. مش محسوب خلاص. عايزين اعلي الصوت عشان اما اعمل لنا طاسه فشار. استنى عشان الشعر يبان. اما اعمل لنا طاسه فشار. انزلي تحت. امسك بس كده على الطرحه هيجي. هنغير الشخصيات. عايز تلعب نفس الشخصيه بتاعتي؟ اه يلا يا ستي نلعب نفس الشخصيه. يلا. ده انا مش هسيبك، بس مالكيش هنعرف بعض حجه. ازاي؟ هي كده مش هيبقى ليها هنعرف حجه. بعض ازاي؟ عادي عادي. انت كده مش هيبقى ليكي حجه، فاهمه؟ انت كده. ده انا اللي اتاكد على فلوس، على 100 جنيه. مع ان اللعب على الفلوس حرام. لا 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 ده اللعب على الفلوس حرام يا عبدو. لا ما يخصنيش. خد هي بصي هي اللي بتضرب دلوقتي. امسك امسك يلا يا خد، انت ليلتك مش فايته. اي انا نفسي افهم، انا بضرب ضربه واحده انت بتضرب كتير، ازاي بتعملها؟ بتدوس على ايه؟ بصي احسن حاجه مش تضربه وخلاص. يعني دلوقتي انا لا عايز اوقعك. ليه عايز اوقعك؟ اعمل كده ليه؟ عشان انت تبقي ضعيفه واوقعك تاني واضربك عشان انت تبقي ضعيفه. بتوقعني وأروح منين؟ عامل دي. بتوقعني منين؟ علمني بس. بصي ارجعي واتكي على الاو. جربي رجعت؟ كده. ارجعي واتكي على الاو. ماشي. كده مثلا كده. ارجعي ما هو يا بنت. لا ايوه كده. ويسلم. فهمتي؟ اهو اهو كده كده. يا لهوي. عبدو استنى يا عبدو، بلاش بقى برود بقى استنى بقى، بقولك استنى يا بارد. هسيبك تضربيني شويه. اقول لك على حاجه، انا اهو انا ثابت. انت بتحمي نفسك ازاي بقى يا لئيم؟ استغل نقطه الضعف. استغل نقطه الضعف. وانت اقول لك على حاجه، مش انت دلوقتي دمك كده عشان اعرفك بقى ده اللعبه ديت بتحب تشغيل الدماغ. عشان جالك الفينش يا لئيم، جالك الفينش فوق. لا لا وانت كمان جالك الفينش. اللي هيعمله الاول هيكسب. عملته ازاي؟ عماله بدوس. انت عملتيه بس انا صديت فما جاش. صدت منين؟ بصد من هنا. من هنا ده يعني ده بيصد؟ ده ما ده بقى تشغيل وده الدماغ. بيعمل ايه؟
استني نشوف بيعمل كده. كملت عليا. والله العظيم كملت عليا، يعني ما كسبتش، كملت عليا في الاخر عشان تكسب يا لئيم. لا على فكره عبده انت فلاس. انا مش فاهمه ده بيعمل ايه، انا بلعب وخلاص. انت فلاس والله. بصي علمني. إيه تتكي على الدايره لا والمثلث دوس، مع بعض. دخلنا البتاع دي اهو انا هعلمك. بص عايزه اعرف ده بيعمل ايه. بصي تكي كده على الزرارين دولت مع بعض، المثلث والدايره مع بعض. المثلث والدايره اه دولت اتك عليهم كده. بص كده بس وانت ماشيه عليا. وانت لا حلك من دي، تمشي بدي وانت ماشيه عليا. اتك عليهم بقى. يا لهوي. طب والباقي؟ امشي بقى عليا واتك على الدايره. امشي عليك واتك على الدايره. ارجعي بقى ورا. يا لهوي. ارجعي بقى ورا واتك على الدايره. ارجعي ورا تاني واتك على الدايره. يا لهوي. فهمتي؟ اسمعي بقى، ارجعي بقى ورا واتك على الاكس. ارجع ورا واتك ده. اتك على الاكس. اتكي بقى على دي. فهمتي حاجه؟ ده مين اللي علمك دي؟ انا اللي اتعلمت. طب يلا نلعب. اتعلمتي كده خلاص؟ اه. يلا. وي. انت بتعمل تاني؟ انت قلت لي دي بتتعمل ازاي؟ اه. ايوه عملتها دي ازاي؟ دي اللي هي انهو؟ اللي انت بتضرب 3 مرات ورا بعض دي. بص تكي بتمشي عليا وتتكي على الاتنين دولت مع بعض. عملت ايه انت كداب على فكره. والله نفس اللي انا بتعمل ايه انت؟ والله نفس اللي انا عملته عرفتهولك، ولا بحور ولا اي حاجه. بصي دي اهدى بقى. على فكره انت كداب والله العظيم، معلمني حاجات عبيطه اساسا وانت عمال تضربني. معلمك حاجات عبيطه. طب بتتكي على الزرارين مع بعض اهو ورا بعض على طول وتتكي. ايه؟ طب مش ذنبي بقى ان انت مش عارفه تتعاملي، مش عارفه تتحكمي ازاي. طب بتصد منين؟ من هنا. بس انا مت خلاص. بيو. امسك يا عم، انا مش لعبه. ليه بس؟ ليه؟ انت عايزه تكسبي وخلاص. انت فلاس. تعالي طيب. لا. تعالي عشان خاطر. لا انت فلاس. لا تعالي نلعب صح بقى المره دي، عشان انا كنت بفلس. لا نلعب صح بقى المره دي. خلاص الغي الفيديو عشان طول عليهم واعمل فيديو تاني بس بلعبة تانية. ليه؟ فيديو 10 دقايق.